بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. التمرين الثاني الذي اخترته لكم أعزائي التلاميذ السنوات الثانية يتمحور حول تنفس الكائنات الحية. كما تلاحظون التمرين يقول: يعتبر التنفس من أهم الوظائف الحيوية عند الكائنات الحية، حيث تحدث مبادلات غازية تنفسية بين الكائن الحي ووسط العيش. سؤال: أكمل الجدول التالي. بالنسبة للضفدع، الوسط العيش هو بر مائي. نمط التنفس هو جلدي في الماء ورئوي في البر. نوع الأو2 كاين عندنا أو2 الماء، أو2 الهواء. الجرادة وسط العيش هو البر. بالنسبة لنمط التنفس هو قصبي. جميع الحشرات تنفسها قصبي: جراد، الضفدع، الجراد، النحل، البعوض، العنكبوت، الخنفساء إلى غير ذلك. هي حشرات عديمة الدم، وبالتالي هو تنفسها قصبي. القصبات هذه تتفرع على كافة أنحاء أعضائها ولا في أنحاء جسمها من خلال الفتحات البطنية. عندها حركات تنفسية حتكون ما بين شهيق وزفير عن طريق الفتحات البطنية، ليست كالثدييات راح يكون في الصدر. الحشرات حيكون في البطن، وبالتالي حيكون هنا أودو الهواء. الأرنب وسط العيش هو البر. نمط التنفس هو رئوي لأنه حيوان ثدي، وعندنا الطائر الوحيد الثدي هو الخفاش. ورغم ذلك فإن الخفاش ينتمي إلى الثدييات وينتمي إلى الطيور في نفس الوقت، وبالتالي نعرف بأن الطيور والثدييات كلاهما تنفسهما هو رئوي. إذا التنفس الرئوي هو O2 الهواء. السمكة راح تكون في الماء وتنفسها غلصمي وتتنفس O2 الماء. في بعض الأحيان يعطى للتلاميذ الدلفين ولا الحوت الأزرق. الدلفين كإضافة فقط، يعيش في الماء ويتنفس رئوي، يتنفس O2 الهواء رغم أنه يعيش في الماء. وهذه الحيوانات الثديية هذه سبحان الله أنها تفرز حليبها في الماء، في البحر، في المحيط التي تعيش فيه. ومن كثرة أنه غني بمادة الدسم فإنه لا يمتزج بالماء. وصغير هذه الحيوانات يكون لها فم لا يستطيع يقوم بعملية الرضاعة عند الحيوانات بقية الثدييات، لذلك يفتح فمه فقط في الماء فيدخل له الحليب دون امتزاجه بالماء. بالنسبة للشروف، هو وسط عيشه هو ابن الضفدع، وسط عيشه هو الماء، تنفسه غرصمي ويتنفس O2 الماء. العومة تعيش في الماء ونمط تنفسها قصبي وتأخذ O2 الهواء. كيف ذلك؟ أن العومة عندما تريد أن تتنفس فإنها تكون على شكل مقلوب، آخر بطنها يكون في الأعلى، ومن هنا يدخل الأكسجين عن طريق الفتحة وتتنفس O2 الهواء وهي في الماء. السؤال الأخير: فيما تتمثل هذه المبادلات الغازية التنفسية؟ المبادلات الغازية التنفسية هو الحيوان يمتص O2 ويطلع غاز ثاني أكسيد الكربون. هذا هو المبادلات الغازية التنفسية. يبقى في بعض الأحيان هناك ما يطرح سؤال: آلية التنفس عند الجراد أو آلية التنفس عند السمكة؟ فإني سبق وأن شرحت هذا الدرس شرح أظنه جيد. عليكم بمراجعة هذه الآلية في الدرس حتى تستفيدوا أكثر خلال الامتحان.
بهذا أعزائي التلاميذ أكون قد وضعت بعض النماذج البسيطة للوضعيات. عليكم بالمراجعة والجدية في العمل، ولا نلهو كثيرا حتى لا ندخل في الدراسة مباشرة. وعودة ميمونة بإذن الله، وشكرا.